أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا لا إله إلا هو الحليم الرحيم الفعال اللطيف المني الحميد الصبور الرشيد الرحمن رب أذقني من برد حلمك علي ما ابتهج به في عوالمي فلا أشهد في الكون فلا أشهد في الكون إلا ما يقتضي سكوني ورضائي فإنك الحق وأمرك الحق وأنت الحكيم الرحيم رب أشهدني مطلق فاعليتك في كل مفعول حتى لا فاعلا غيرك لأكون مطمئنا تحت جريان أقدارك منقادا لكل حكم وجودي عيني وغيبي وبرزخي يا نافح الروح أمره في كل عين اجعل لي منفعلا في كل حال لما يحولني عن ظلمات تكوينتي وامحق فعلي وفعل الفاعلين في أحدية فعلك وتولني بجميل حميد اختيارك لي في جميع توجهاتي وأفن مني إرادتي وصبرني وسددني وارحمني واصحبني باللطف والعناية بمعية خاصة منك وحققني بقربك الذي لا وحشة معه
بقربك الذي لا وحشة معه يا رحمن. يا سلام والحمد لله رب العالمين. هو الله الذي لا إله إلا هو لا الفعال اللطيف المني الحميد الصبور الرشيد الرحمن. رب أذقني من برد حلمك علي ما ابتهج به ما ابتهج به في عوالمي فلا أشهد في الكون فلا أشهد في الكون إلا ما يقتضي إلا ما يقتضي سكوني ورضائي فإنك الحق فإنك الحق وأمرك الحق وأنت الحكيم الرحيم. رب أشهدني مطلق فاعليتك في كل مفعول في كل مفعول حتى لا أرى فاعلا غيرك لأكون فاعلا غيرك لأكون مطمئنا تحت جريان تحت جريان أقدارك منقادا لكل حكم وجود وجودي عيني وغيبي وبرزخي يا نافح الروح أمره في كل عين في كل عين اجعل لي منفعلا في كل حال في كل حال لما يحولني عن ظلمات يحولني عن ظلمات تكوينتي وامحق فعلي وفعل الفاعلين فعلي وفعل الفاعلين في أحدية فعلك وتولني بجميل حميد اختيارك لي في جميع توجهاتي وأفن مني إرادتي وصبرني وسددني وارحمني واصحبني وارحمني واصحبني باللطف والعناية والعناية بمعية خاصة منك وحققني بقربك الذي لا وحشة معه
بقربك الذي لا وحشة معه يا رحمن. يا سلام والحمد لله رب العالمين.